اتركني اتركني. عصام لا تحكي ولا كلمة، أحسن ما أسناولك قدام العالم والناس. شو عامل نوري؟ قلي شو عامل؟ انتوا ليش صايرين عم تتبلوا على العالم؟ قالك نوري؟ رجاء معتز أحسن ما أقعدك معه. ها معتز احكي مع خالك. ولا يهمك عصام. لك شوفي، أكيد أخذوه مشان مقتل أبو سمعون. لا حول ولا قوة إلا بالله على هالشغلة، منين طلع لنا سمعو هاد؟ ومن انت يا بعدي لحتى تتأمري على بنتي وتفيقيها من عز نومتها وتنقزي لبنتها الصغيرة منو؟ لك تروح عينك وتدور عليك الثانية، لك أنا عم بعمل كل هالشي مشانك يا هبلة. يسلم شانك ام زكي، انت اسحبي ايدك عنا ولا تتداخلي فيها منوب، احسن ما سمعك كلامي زعلك. ايه تصطفلي، بس أنا عم بتداخل حتى ما ينخرب بيت بنتي. اي معلش تقبريني، معلش أنا بدي ينخرب بيت بنتي ولا حدا يرفع صوته عليها، فهمتي ولا ما فهمتي ام زكي؟ ايه شو عليه شو عليه؟ وين قايمة ام زكي؟ مو انت قلتي لي ما تتداخلي؟ ما رح اتداخل، رح اساوي مثل ما بدك واكثر. بلا غلاظة ام زكي، عدي عدي. الله لا يوفقك يا فريال، انت مو حالة عن بنتك لتخربي لها بيتها ذاتي. انا ما بدي اياها تعيش مع الحماية يا ام زكي. لك يا حوبة، سعاد مو حماية، سعاد احن منك عليها. روحي الهي يصطفل فيكي يا فريال يا حق. خلص خلص، أنا ما برجعها إلا لحالها، ولا بدي إياها تعيش مع حماية ولا مع ضرة. وعصام اللي متخانق مع أمه مشان تقسم الورثة؟ عصام عم يشتغل زينة العقل، هلأ صار عم يفكر بعقله، مو مثل الأول أمه كانت كاتمتله على نفسه ومو مخليته يتلحفظ ومربطت له إيديه ورجليه. الله لا يوفقك يا نوري. بدك تقلي لما كان الحارس أبو سمعو يجي يحلي عندك بالدكان شو كان يحكي لك؟ ما بتذكر نوري، ما بتذكر. ما بتتذكر؟ هلا رح خليك تتذكر وتحكي كل شيء لحالك. دخيلك يا نوري. شو تذكرت؟ لك شو بدك يعني تذكر لي؟ بدك تقلي كل شيء عن تحركاته، تصرفاته، رفقاته، عيلته، اهله، شو كان يحكي لك عنهم؟ فهم علي نوري، ابو سمعو كان ناشف، ما كنت اخذ منه لا حق ولا باطل، ما كان يحكي لي شيء. كان ناشف ما هيك؟ هلا رح اطري لك لسانك مشان تحكي كل شيء منيح وما تكون ناشف مثله. كفاية عليك يا عواد يا قليل الاصل.